صامت صامت انا صامت لا طحين ولا زيت صامت لكن ما تخليت صامت لكن ما تخليت عجراحي عجراحي والله شديت عجراحي يما شديت حتى نكمل هالمشوار بدكم تقولوا كلمتين بس كل شيء صامت صامت سمعوني يا صامت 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 يا دار صامت صامت رغم الحصار صامت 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 يا دار صامت صامت رغم الحصار صامت صامت غوطتنا الحرة صامت صامت نشعلها ثورة صامت صامت غوطتنا الحرة صامت صامت نشعلها ثورة صامت صامت ونلبسها كليل الغار صامت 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 يا دار صامت صامت رغم الحصار صامت صامت دوما وعربين صامت صامت سابا وجسرين صامت صامت دوما وعربين صامت صامت سابا وجسرين صامت صامت رح نزرع أرضك ياسمين ونسيجها بالإصرار صامت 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 يا دار صامت صامت رغم الحصار صامت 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 يا دار صامت صامت رغم الحصار صامت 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 لا كهرب لا مي دم الشهداء يشعل ضي صامت صامت صامد لا كهرب لا مي دم الشهداء يشعل ضي صامد صامد ملك البيت وحارة وحي ملقلع شوكك يا بشار صامد صامد لك صامد يا دار صامد صامد رغم الحصار صامد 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 يا دار صامد صامد رغم الحصار صامد صامت مهما بتحاصر البلاد اخوي منتقاسم الزاد صامت صامت مهما نتخاصم يا بلاد اخوي منتقاسم الزاد صامت صامت ومهما منتحاصر يا بلاد اخوي منتقاسم الزاد صامت صامت كل ما هالشدة بتزداد نحنا لازم ضب اكبر صامت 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 يا دار صامت صامت رغم الحصار صامت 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 يا دار صامت صامت رغم الحصار صامت صامت لك صامت بيدوم وعربين بعنتر وسقبة وجسرين صامت صامت ايه صامد بيدوم وعربين بعنتر وسقبة وجسرين صامت صامت رح نرضع ارضك ياسمين ونسيجها بالاصرار صامت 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 يا دار صامت صامت رغم الحصار صامت صامت اسمع يا بشار الاسد يا ازدعم بشار الاسد اذا فكرين بتجويدها بتكسروا ارادتنا بتكونوا غلطانين والله لو صفينا التراب والله لو اكلنا الحجار هذا النظام ما رح نبقى فيه ولا رح نقبل فيه نحن لما قبلنا باتفاقية خفض التصعيد لسحقنا الدماء بكل سوريا ليس جبن ولا خوف ومعارفنا بتشهد بأي ترمى وجوبر وجبهات الغوطة الشرية الله أكبر يا بشار الأسد يا أزدان بشار الأسد هذا الرجل اللي بيشير خارطة قسم لواء اسكندرون لأنه صار على وفاق سياسي مع تركيا وبيشيله من الخريطة وقت اللي بصير في نزاع سياسي لأنه هاي لواء اسكندرون ملك أبوك يا بشار الأسد
لأن الجولان من ركبوك أول يوم من الثورة صار يبعث ناس على الجولان على أساس بده يحرر الجولان يعمل حركة شار. بالأول كان يقول في ألغام، لك ما يفوت على الجولان إلا في ألغام، طلع لا في ألغام ولا شيء، وبعد كان واحد ضحك عليهم. بدأ التاجر علينا بشار الأسد، التاجر علينا بشار الأسد. أنت اللي قويت قوات سوريا الديمقراطية، ما تسمى سوريا الديمقراطية قصد، هن اللي عم فتتوا سوريا بإرادتك، بس حتى تبقى قاعد على الكرسي وأزدامك بيعرفوا أن تفتيت سوريا يتم بمعرفتك وبجهودك وبالسكوت عنهم بدعمهم بسلاح لحتى قوى عليك. وجد أمريكا دعمتهم اليوم ما تحسن عليهم أصلا. اليوم دقت ساعة العمل الثوري يا شباب، الله أكبر. اللي بده يفتت سوريا من بدعمين قيادات ثورية ورقية، والله ما خلصنا لسه، لابسين الجرافات وقاعدين بمؤتمرات، والله ما خلصنا لاحين على المناصب، والله بنعطيكم مناصب. هذا منصب اللي انت لابس جرافة وقاعد وراه، هذا ثمنه ابني، شلل ابني شهيد ابو الشهيد هذا الرجل، وهذا وهذا ما طلعنا مش هالمناصب وما خلصت الثورة لسه. بكير على التقاسم. اللهم عليك بمن يشتت كلمة الغوطة، أمين. اللهم عليك بمن يشق الصف في الغوطة، أمين. اللهم ثبت مجاهدين في جبهات عين ترمى وجوبر، أمين. اللهم ثبت مجاهدين في لق الرحمن في جبهات عين ترمى وجوبر، أمين. اللهم ثبت المجاهدين في جبهات الغوطة الشرقية، أمين. وفي جبهات الشمال من الغوطة الشرقية، أمين. اللهم ثبت مجاهدي جيش الإسلام، أمين. في حوش الضوارة، أمين. اللهم ثبتهم، أمين. وثبتهم في الجبهة الشمالية، أمين. يا بشار الأسد قلنا لك أنت وإسلامك إذا فكر اتفاقية خفض التصعيد الشباب ضبوا سلاحكم غلطان، قلنا لك 100 مرة هون السلاح لساته مزيت ومخرطاش